فيها بدي احكي معك. انا هلا وصلوا لي، لانه اليوم انا ما قدرت اشوفكم كثير، انه انت قللتي احترام من ضيفتنا يلي جاية الخميس. ما قللتش، سامحني، انا اسفه. قالوا لي اللي قالوا لي ما بكذبوا، قالوا لي شو قلتي تماما. انا بدي اسالك سؤال، نحن قديش هلا مرمينك وقعدناكي معنا لانك كنت لذيذة وطلعتي اول وحده قد ايه احترمناكي؟ في شي مرة قللنا من احترامك؟ لا. كيف تسمحي لحالك تقللي من احترام ضيفه جايبينها لعنا؟ كيف تسمحي لحالك تهينيها وتهيني كل الناس اللي بحبوها، وانت بتعرفي انه عندها فانزات كتير وناس بحبوها كتير، بغض النظر عن رأيك فيها او رأي اي انسان فيها؟ انا اول ما فت لعندكم حكينا بكتير قصص عالية، وانا اعتبرتكم نايمين واولاد عيال، وانا قلت لكم نعم للاحترام، لا للاستخفاف بالناس، لا للعنصرية. لا امبارح عم قلكم كيف بتعملوا هيك مع منا صديقتكم. وابو حسين ليش عيب يلي عملتيه، وانا بدي اعطي، ما بقى بدي اخذ واعطي معك ابدا، ما بقى بدي اخذ واعطي معك، لانه مش ممكن اللي خبروني يكونوا عم بكذبوا. قلت جمل ما بتنقال، دخلت بتفاصيل مش مسموحة تطلع على الهوا. انت منك ببيتك، قلت لكم 100 مرة في 100 كاميرا موجودة بالبيت. بتنجم تذكرني شنو قلت؟ بس تطلع من هون رح يذكرك نور شو قلتي، رح يذكرك نور شو قلتي. انا بدي اعتذر من الاساتذة، بدي اطلب تنسحبي من هون، بدي اياك تكوني معنا. كنت بمطرح عالي، نحن زعلانين منك كثير، انا زعلانة منك كثير، ما صدقت بس خبروني وبس عرفت شو والله العظيم. خدي معك الدفتر. منو إلي؟ تفضلي.